معاينة الحوادث وتسجيلها وإعداد التقارير عنها متضمنة الوسائل والاحتياطات الواقية والكفيلة بتلافي تكرارها، إعداد الإحصائيات الخاصة بحوادث وإصابات العمل والأمراض المهنية. نعم، هي واجب من واجبات مشرف السلامة والصحة المهنية. معاينة الحوادث، الفحص والبحث في تفاصيل حدوثها، معرفة أسبابها، تحليل أسبابها، تحديد من الأشخاص الذين تسببوا بها، ولكن بهدف منع تكرارها. الهدف من التحقيق والمعاينة والتحليل والفحص هو معرفة أسباب حدوث هذه الحوادث، وبالتالي منع تكرارها، بالإضافة إلى موضوع إعداد الإحصائيات الخاصة بهذه الحوادث والإصابات والأمراض المهنية التي هي من واجب مشرفي السلامة والصحة المهنية في مواقع عملهم. معاينة أماكن العمل التي تثبت بها الإصابة بأحد الأمراض المهنية، واتخاذ القرار بظروف العمل بالاستعانة بطبيب المؤسسة إن وجد. مهمة أخرى وواجب آخر من واجبات مشرف السلامة أن يقوم من خلال الجولات التفتيشية، من خلال الرصد والمراقبة للأمراض التي قد تحدث في مواقع العمل، واتخاذ الإجراءات المناسبة بالتعاون مع طبيب المؤسسة أو طبيب الموقع أو الممرض الموجود في الموقع إذا كان موجودا، وإذا لم يكن موجودا فهو واجب على مشرف السلامة أن يقوم بهذه المهمة. متابعة توفير وسائل الوقاية من المرض وأجهزة الإسعاف الأولي، وتنظيم نقل المصابين إلى العيادات الطبية والمستشفيات إن لزم الأمر، وملاحظة الترتيب والنظافة في المؤسسة واجب آخر من واجبات مشرف السلامة والصحة المهنية. على مشرف السلامة أن يكون مستعد لأي حالة طارئة، لأي إمرجنسي قد تحدث في موقع العمل. وسائل الوقاية والحماية سواء كانت تتعلق في موضوع الفاير فايتنج، موضوع الحرائق، من طفايات حريق وأجهزة وقاية وأجهزة مقاومة للحريق، أجهزة إنذار، هي من واجباته أن يقوم بالفحص والتحري عن مدى جاهزيتها. أضف إلى ذلك الفيرست ايد كيت وصناديق الإسعاف ومعدات الإسعاف الأولي التي يجب أن تكون جاهزة وأفيلابل ومتاحة في أي لحظة يتم الحاجة إليها. عملية نقل المصابين من موقع العمل من مكان الإصابة إلى المستشفى أو العيادات الطبية. هنا وفي هذا الموضوع إخواني وزملائي هناك خطأ جسيم يحدث في مواقع عملنا وفي مشاريعنا وفي مصانعنا، بأن من يقوم بعملية نقل المصابين هم زملائه والعمال الآخرين، وقد يكون عملية النقل لا تتميز أو لا يعني خالية من إجراءات الوقائية. قد يكون الشخص بحاجة إلى عناية طبية، رعاية طبية من نوع آخر، قد يكون مصاب بكسر، وبالتالي رفع العمال أو الموظفين للشخص المصاب بطريقة قد تزيد من المشكلة وتتفاقم المشكلة أكبر وأكبر. لذلك هي مهمة من مهمات وواجب من واجبات مشرف السلامة، لأن مشرف السلامة لديه من المعلومات ولديه من الثقافة في موضوع الفيرست ايد والإسعاف الأولي وعملية كيفية نقل المصاب بطريقة سليمة وبطريقة منظمة وبطريقة توفر للمصاب نوع من أنواع الرعاية ونوع من أنواع المراقبة بشكل جيد. فهي من واجبات مشرف السلامة والصحة المهنية. أضف إلى ذلك موضوع الترتيب والنظافة في المؤسسة. موضوع الترتيب والنظافة في المؤسسة مهم جدا. غياب الترتيب وغياب النظافة أو ما يسمى بالباد هاوس كيبينج هو سبب من الأسباب وظرف من الظروف التي قد تؤدي إلى حوادث في مواقع العمل.
ونعني هنا بالنظافة لا نعني بالنظافة موضوع النفايات المتعارف عليها، ولكن يدخل في موضوع الهاوس كيبينج موضوع الترتيب، الترتيب للمواد، الترتيب للعدد، الترتيب لأماكن العمل. هذه الأمور يجب على مشرف السلامة أن يأخذ بها وتكون من واجباته التي يجب أن يقوم بها بشكل يومي في مواقع العمل المختلفة. مهمة أخرى من مهمات وواجبات مشرفي السلامة والصحة المهنية: إجراء القياسات اللازمة باستخدام الأجهزة المناسبة لتحديد هذه الأخطاء بحسب الأحوال، وإثباتها في سجل خاص للرجوع إليها ومتابعتها طبقا لطبيعة العمل. ماذا نعني في هذا الموضوع؟ نعني في هذا الموضوع أن مشرف السلامة لديه مجموعة من الأجهزة، أجهزة قياس. هذه الأجهزة يجب أن تستخدم لا تخزن. هذه الأجهزة يجب أن تفعل في موقع العمل. على سبيل المثال أجهزة قياس فحص مستوى الصوت، الضجيج، يجب أن يقوم باستخدامها وتسجيل قراءات وأخذ عينات حتى يتأكد هل المستوى أو مستوى الضجيج الموجود في بيئة العمل ضمن الحدود المسموحة ولا ليس من ضمن الحدود المسموحة. هل يستدعي ذلك اتخاذ إجراءات وقائية أخرى للسيطرة على هذا المستوى من الضجيج العالي؟ أجهزة قياس الريح، أجهزة قياس الحرارة، أجهزة قياس الغازات، كلها أجهزة يجب أن تفعل وتستخدم في مواقع العمل، ولكن بشرط أن تكون هذه الأجهزة معايرة، يعني بمعنى أنها خضعت لفحص وتم معايرتها وتعطي قراءات وأرقام صحيحة 100%. نقطة أخرى من النقاط والواجبات: إعداد لوائح طبية وإرشادية وتحذيرية حول السلامة والصحة المهنية وتثبيتها في أماكن العمل. وهذا واجب مهم، وهذا واجب له دور في نشر ورفع مستوى ثقافة العمال والموظفين في مواقع العمل من خلال النشرات التي تكتب وتنشر في مواقع العمل، من خلال التحذيرات والسيفتي ساينز وإشارات التحذير، تثبيتها في أماكن العمل حتى يشعر الموظفين ويستدل الموظفين ويستدل العمال على أماكن الخطر وكيفية التصرف وما هي المخاطر التي تواجههم وما هي الإجراءات التي يجب أن يتبعوها حتى يتفادوا هذه المخاطر. الإشراف على اختيار معدات الوقاية الشخصية المناسبة وتحديد الاحتياجات التدريبية في المؤسسة أو المنشأة. هذه النقطة صدقا من النقاط المهمة والتي يجب أن تتم بطريقة جيدة وبطريقة منظمة. ما يستدعيني لقول هذه العبارة أن هناك لبس واختلاط ما بين إشراف مشرف السلامة على اختيار معدات الوقاية الشخصية ومن هو مسؤول عن شراء هذه المواد في المشاريع في المصانع، وكأن هذا الشخص يتدخل في عمل هذا الشخص أو العكس. ولكن نحن كمشرفين سلامة لنا القدرة ولنا الواجب والمسؤولية على تحديد نوع المعد الشخصي المطلوبة، لأننا نتعامل مع مخاطر
ونتعامل مع مواد كيماوية سامة، نتعامل مع مواد آكلة، نتعامل مع مواد حارقة، نتعامل مع أعمال يدخل بين ثناياها الخطر بأشكاله المختلفة. فنحن أقرب الناس إلى تحديد المواصفات الخاصة التي يجب أن تكون في هذه المعدات كما ونوعا. كما ونوعا كمشرفين سلامة، لأننا أكثر قدرة وأكثر معرفة لنوعية المخاطر وما يستلزم من وقاية أو معدات وقاية شخصية لهذه المخاطر. تحديد الاحتياجات التدريبية في المؤسسة، نعم، من الأمور والواجبات الأخرى على مشرف السلامة أن يحدد ما نوع التدريب الذي يجب أن يتلقاه العامل أو الموظف في موقع العمل. تحديد التدريب يتم بناء على برنامج مجدول، برنامج مدروس ومعد مسبقا، بناء على الأعمال، بناء على المهمات، بناء على أنواع العمل الذي سيؤدى في الموقع والذي سينجز في المشروع الذي سينجز أو يعمل به في المؤسسة. وبناء على ذلك يتم اختيار وتحديد نوع التدريب المطلوب. دعم الثقافة الإيجابية للصحة والسلامة في موقع العمل، نشر الوعي والثقافة والمحاضرات والتعليم والتدريب، كلها إجراءات مهمة جدا في دعم الثقافة وثقافة الوعي في السلامة والصحة المهنية. الإشراف على تطوير آليات تقييم مخاطر كافية، بمعنى أن ضابط السلامة بناء على دراسته وبناء على خبراته وبناء على إجراءات أخرى تتم من خلال الفحص والتحري والتدقيق في موقع العمل، يقوم بإجراء وبناء برنامج يسمى برنامج تقييم المخاطر أو ما يسمى بالريسك أسيسمنت، ويتابع تنفيذ إجراءاته في موقع العمل، ويتابع مدى التزام الجهات المعنية في موقع العمل بالإرشادات وبالحلول وبالإجراءات الوقائية التي تم صياغتها وكتابتها وتدوينها في برنامج تقييم المخاطر. الاشتراك في لجنة السلامة والصحة المهنية في المؤسسة، نعم، مشرف السلامة هو عضو، وهو عضو رئيسي في لجنة السلامة والصحة المهنية في موقع العمل أو في مواقع العمل المختلفة. يجب أن يساهم ويشارك وبشكل إيجابي في الاجتماعات، في القرارات التي تتخذ، في مناقشة الحوادث، مناقشة الأمور التي تتعلق في السلامة، الحلول والتدابير المتعلقة في السلامة، ما هو مستجد في موضوع السلامة، التحليل والتدقيق في الحوادث التي حدثت، ماذا نستطيع أن نفعل، ماذا نستطيع أن نطور، ماذا نستطيع أن نعمل بشكل مباشر لمنع تكرار هذه الحوادث. فمشرف السلامة عضو كما أسلفنا، عضو مهم وعضو رئيسي في لجنة السلامة والصحة المهنية في المؤسسة. الآن دور صاحب العمل وواجباته في تحقيق السلامة والصحة المهنية. صاحب العمل أيضا عليه واجبات وعليه مسؤوليات اتجاه السلامة والصحة المهنية. ما هي واجبات صاحب العمل؟ أولى هذه الواجبات أن يضع تعليمات خاصة بالسلامة والصحة المهنية، وأن يوضح بها ما يستوجب على العاملين عمله
أو الابتعاد عنه بما يضمن صحتهم وسلامتهم وحماية المنشأة من مخاطر العمل. نعم، صاحب العمل عليه أن يصيغ ويبني ويكون ويكتب تعليمات خاصة بالسلامة والصحة المهنية، تعليمات توضح للعامل ما له وما عليه، تعليمات توضح ما هي المخاطر الموجودة وكيف هذا العامل عليه أن يتصرف ليتجنبها. هذه المعلومات وهذه النشرات هي من ضمن صلاحيات وواجبات صاحب العمل، أن يوفر مستلزمات السلامة والصحة المهنية للمنشأة بما يتناسب مع طبيعة العمل، وتهيئة الأجهزة والعدد وأدوات الوقاية الفردية المناسبة، وأن يدرب العاملين على استعمالها، ولا يجوز اقتطاع أي ثمن لهذه المعدات. ماذا نعني بهذا الحديث؟ نعني بهذا الحديث أن صاحب العمل مسؤول أن يوفر مكان وبيئة عمل آمنة وسليمة للعمال الموجودين لديه في موقع العمل، أن يوفر للعمال والموظفين أجهزة ومعدات وماكينات صناعية وعدد يدوية آمنة الاستخدام، لا يوجد فيها أي مشاكل، لا يوجد فيها أي عيوب قد يترتب عليها حوادث وإصابات. لذلك يجب أن يوفر معدات وقطع وأدوات مناسبة وآمنة للاستخدام. بالإضافة إلى نقطة مهمة جدا، أن يقوم صاحب العمل بتوفير معدات الحماية الشخصية، PPE Personal Protective Equipment. معدات الحماية الشخصية هي من واجبات ومسؤوليات صاحب العمل أن يوفرها للعامل والموظف الذي لديه في شركته مجانا دون اقتطاع أي جزء من راتبه مقابل هذه المواد والمعدات. بالإضافة أن يوفر تدريب مناسب لكيفية استخدام هذه المعدات بالنسبة للعامل. العامل أو الموظف يجهل طريقة استخدام حزام السلامة أو السيفتي هارنس. صاحب العمل عليه أن يوفر التدريب لهذا العامل. العامل قد يجهل طريقة استخدام الهلمت أو الخوذة، طريقة تركيبها يجهلها العامل، فبحاجة إلى تدريب. نقطة أخرى من النقاط المحافظة على بيئة العمل وبقائها نظيفة وخالي من الملوثات على اختلاف أشكالها، وتوفير وسائل التخلص من الفضلات، هي من واجبات ومسؤوليات صاحب العمل. صاحب العمل عليه توفير بيئة عمل آمنة، بيئة عمل سليمة، بيئة عمل خالية من أي ملوثات قد تضر وتسبب أمراض للعمال أو قد تصيبهم بالحوادث والإصابات. وهناك العديد من المشاكل الموجودة في بيئات العمل، قد تكون ملوثات، قد تكون هناك أغبرة وغازات وغيره من المخاطر. لذلك صاحب العمل مسؤول أنه يوفر بيئة آمنة وخالية من هذه الملوثات، بالإضافة إلى توفير وسائل وطرق للتخلص من النفايات التي قد تتواجد في موقع العمل. أن يكون هناك برنامج واستراتيجية، أن يكون هناك عقود، أن يكون هناك شراكة مع جهات أخرى تأخذ هذه الفضلات بطريقة جيدة وبطريقة مطابقة للمواصفات. فهذه الأمور أيضا من صلاحيات وواجبات صاحب العمل. أن يوفر أماكن خاصة لتخزين المواد الخطرة والمضرة، هي من صلاحيات وواجبات صاحب العمل، وليست من واجبات وصلاحيات مشرف السلامة. مشرف السلامة له هنا في هذا الموضوع الإشراف والتدقيق
والفحص والتحري عن مدى جاهزية وملائمة مكان التخزين. لكن مكان كتخزين هو من ضمن صلاحيات صاحب العمل، عليه أن يوفر مكانا آمن لتخزين المواد الخطرة. قد تكون هذه المواد سامة، قد تكون هذه المواد متفجرة، قد تكون هذه المواد ملوثة للبيئة بعناصرها الثلاث: هواء وماء وتربة. قد تكون مضرة بالصحة وتسبب أمراض صحية للموظفين. لذا فهو واجب على صاحب العمل. على صاحب العمل اتخاذ الوسائل المناسبة لبقاء الملوثات في بيئة العمل ضمن الحدود المسموح التعرض لها وفق التشريع السائد، وعليه أن يعمل على تخفيضها إلى الحد الأدنى. إذن صاحب العمل تقع عليه مسؤولية طريقة العمل، تصميم العمل، كيفية تنفيذ العمل، بحيث لا يكون هناك انعكاسات سلبية. على سبيل المثال أن يكون هناك مثلا في أعمال الإكسكافيشن أو أعمال الحفر أن يكون هناك استراتيجية، طريقة عمل واضحة، نظام واضح في أعمال الحفر هندسيا وبنفس الوقت بيئيا. أنا ما بدي أضر في البيئة ولا بدي ألوث البيئة، لذلك قد ألجأ إلى أساليب وقد ألجأ إلى طرق حتى أحافظ على الهواء المحيط والملوثات أو الأغبرة التي قد تحدث أو نتيجة أعمال الحفر أن تكون ضمن الحدود المسموح بها للتعرض وضمن الحدود المذكورة في التشريعات المحلية والتشريعات الدولية أو ما يسمى بالناشونال والانترناشونال ستاندرد. إحاطة العامل قبل استخدامه وقبل إسناد أي عمل إليه بمخاطر مهنته ومواصفات المواد التي يتعامل معها من ناحية مخاطرها الصحية والعامة، وتدريب العاملين على وسائل الوقاية من المخاطر. نعم، الإدارة هي المسؤولة، صاحب العمل هو المسؤول عن تقديم معلومات واضحة، تقديم معلومات مفصلة عن المخاطر التي قد تعترض العامل أثناء تأديته لعمله. يجب على صاحب العمل أن يوفر معلومات، مواصفات هذه المواد، مواصفات المخاطر التي يتعامل معها، تدريبه على كيفية تجنب هذه المخاطر، طرق الوقاية من هذه المخاطر، الأساليب الصحيحة والأساليب الآمنة في تنفيذ العمل، كلها من متطلبات وواجبات صاحب العمل. توفير الخدمات الاجتماعية للعاملين لتأمين الاستقرار الاجتماعي والنفسي من خلال توفير المسكن الصحي والتغذية المناسبة ووسائل النقل للمناطق البعيدة عن العمران، تجهيز أماكن العمل بأماكن لتناول الطعام والاستراحات ومياه صالحة للشرب مع توفير الحمامات النظيفة وأدوات التعقيم المناسبة، كلها مهمة وواجب ومسؤولية من مسؤوليات صاحب العمل. صاحب العمل عليه أن يوفر مكان نظيف يتناول فيه العامل أو الموظف طعامه أثناء الاستراحة، أن يوفر مناطق أو سكن صحي مناسب للعمال أو الموظفين إذا كان هناك غربة أو بعد عن مكان العمل. توفير مياه صالحة للشرب، مياه باردة وصالحة للشرب للموظفين موجودين عنده في مكان العمل. توفير حمامات وتوفير معدات أو هايجين ومنظفات، توفير كادر أو أشخاص مسؤولين عن تنظيف هذه الحمامات. هي مسؤولية وواجب على صاحب العمل، هي مسؤولية
وواجب على صاحب العمل وضمن التشريع وضمن القانون، هو تشريع وقانون. وضع سياسة مناسبة للصحة والسلامة واضحة المعالم والنوايا. نعم، ماذا يريد صاحب العمل؟ ما الهدف الذي سوف يحققه صاحب العمل؟ هو واجب يجب أن ينفذ. صاحب العمل يذكر في السيفتي بوليسي أو سياسة السلامة أن هدفه الحصول على زيرو أكسيدنت، على 0 إصابات. هدفه أن لا يلوث البيئة، لا الهواء ولا الماء ولا التربة. إذن سياسة واضحة تحدد الأهداف، تحدد نوايا الشركة أو الإدارة، ماذا تريد وماذا ستريد وكيف ستحقق الأهداف وما هي الإجراءات المطلوب منها. كل ذلك يذكر في سياسة السلامة في موقع العمل من قبل صاحب العمل. واجب آخر من الواجبات تخصيص الموارد الكافية لإنشاء نظام إدارة صحة وسلامة وتنفيذه والحفاظ عليه، وهذا يشمل تأمين الموارد المالية الكافية لتحقيق أهداف السياسة، كذلك تأمين الموارد البشرية من موظفين أكفاء للمساعدة في تحقيق أهداف السياسة. كما قلنا أن الشركة أو صاحب العمل عليه وضع سياسة تحتوي على أهداف. هذه الأهداف سوف تحقق على أرض الواقع. حتى يتمكن من تحقيق هذه الأهداف قد يحتاج إلى كوادر متخصصة في السلامة والصحة المهنية، قد يحتاج إلى معدات خاصة بالسلامة والصحة المهنية لاستخدامها حتى نوفر ونحقق الأهداف المطلوبة في السياسة. عليه توظيف موظفين أكفاء. كل هذه الأمور تقع على عاتق صاحب العمل وضمن مسؤولياته وواجباته. موضوع الهيكلة أو الهياكل التنظيمية، توزيع المسؤوليات والواجبات، مسؤولية العامل، مسؤولية المهندس، مسؤولية المراقب، مسؤولية مدير الموقع، مسؤولية مدير المصنع. هذه الأمور يجب أن تنظم حتى أن لا يكون هناك تداخل في الواجبات والمسؤوليات، وبالتالي يحدث ما لا نريده أن يحدث. إذن من واجبات صاحب العمل أن يكون هناك ما يسمى بالهياكل التنظيمية، توزيع الأدوار والمسؤوليات والواجبات، أو ما يسمى بالأورجنايزيشن شارت. مراجعة أداء الصحة والسلامة للمنظمة بانتظام بضمان تحقيق الأهداف. نعم، هي من واجبات الإدارة وصاحب العمل أن يراجع باستمرار أداء الصحة، أداء العمال، أداء تطبيق إجراءات السلامة، حتى أن يكون هناك نوع من التحسين والتطوير، وبالتالي تحقيق الأهداف المرجوة والتي تكون مرسومة ومكتوبة في سياسة الشركة أو سياسة صاحب العمل. التقيد بالقرارات النافذة حول عدم تشغيل الأحداث والنساء في الأعمال المحظورة اشتغالهم بها. وهذا الواجب وهاي المسؤولية هي مسؤولية أخلاقية بالدرجة الأولى قبل أن تكون تشريع وقانون. هي مسؤولية أخلاقية على صاحب العمل، عدم تشغيل الأحداث الأشخاص الذين أعمارهم قليلة، النساء، وأضف إلى ذلك النساء الحوامل في أعمال قد تضر بصحتهم وصحة الأجنة وصحة الأطفال. وكما قلنا هو يعني سبب يستدعي الاهتمام بهذا الموضوع أخلاقيا قبل أن يكون تشريعيا.
إحاطة العامل قبل استخدامه وقبل إسناد أي عمل له، مخاطر مهنته ومواصفات المواد يتعامل معها من ناحية مخاطرها الصحية والعامة، وتدريب العاملين على وسائل الوقاية من المخاطر. أضف واجب من الواجبات المطلوبة من صاحب العمل كما أسلفنا وقلنا: إحاطة العامل بالمعلومات والتعليمات ومخاطر المواد التي يتعامل معها، مخاطر العدد سواء كانت عدد يدوية هاند تولز، سواء كانت عدد كهربائية باور هاند تولز، سواء كانت ماكينات معدات صناعية باختلافها. يجب أن يكون لدى العامل مجموعة من المعلومات، مجموعة من الأفكار، مجموعة يستفاد منها في تأدية عمله بطريقة آمنة وسليمة، وبالتالي نبعده قدر المستطاع عن الحوادث والإصابات. وصلنا الآن إلى واجبات العمال في تنفيذ اشتراطات السلامة والصحة المهنية. مشرف السلامة عليه واجبات ومسؤوليات، صاحب العمل عليه مسؤوليات وواجبات، العامل والموظفين أيضا عليهم اشتراطات وعليهم واجبات ومسؤوليات يجب أن يقوموا بالالتزام بها. أولا، يتوجب على العمال التقيد بالأوامر والتعليمات الخاصة باحتياطات الوقاية التي تقع على عاتقهم. أسلفنا سابقا وقلنا سابقا أن على صاحب العمل أن يمرر ويعطي ويكتب التعليمات والقوانين الخاصة بالسلامة والصحة المهنية. الآن على العامل أن يلتزم بهذه التعليمات وهذه التوجيهات وهذه القوانين الخاصة باحتياطات السلامة للوقاية وإبعاد الحوادث عن هؤلاء الأشخاص. العمل طبقا للطرق المأمونة لمزاولة العمل والمحافظة على صحة وسلامة أماكن العمل وأدواته. العمل طبقا للطرق المأمونة. هناك مجموعة من العمال لا تقوم بتأدية العمل أو المهمة أو التاسك أو إنجاز العمل المطلوب منها بطريقة آمنة وسليمة، وهذا يعني قد يترتب عليه حوادث وإصابات. لذا من واجب العامل أن يتقيد بتعليمات وشروط وخطوات تنفيذ العمل. هذه الخطوات يجب أن يلتزم بها حتى يؤدي عمله بطريقة سليمة ويكون بعيدا عن الحوادث والإصابات. استعمال معدات الوقاية الشخصية الضرورية والمحافظة عليها وصيانتها. معدات الحماية الشخصية مهمة. معدات الحماية الشخصية يجب الالتزام بارتدائها واستخدامها في مواقع العمل وحسب طبيعة المخاطر التي يتعامل معها العامل. يجب على العامل أن يحافظ على هذه العدد وعلى هذه المواد وأن يتم تخزينها بطريقة سليمة، لا أن يعرضها للتلف، ويجب أن يحافظ عليها. استخدام معدات السلامة وأجهزة الحماية للآلات ووسائل التهوية بشكل مناسب وعدم التصرف بشأنها أو تعطيل وظيفتها. هنا يعني في هذه النقطة بالذات هناك بعض التصرفات ونحن نسميها في علم السلامة والصحة المهنية unsafe act أو unsafe behaviors، التصرفات والسلوكيات غير الآمنة التي يقوم بها العمال في مواقع العمل المختلفة. يعني عندما يقوم العامل بإزالة الاسطوانة الحامية أو الجارد الواقي للمعدة الصناعية يعرض نفسه للخطر ويعرض زملائه والعمال الآخرين المحيطين للخطر أيضا، وهذا تصرف وسلوك غير آمن.
قد يترتب عليه حوادث وإصابات لا يحمد عقباها. لذلك على العامل الالتزام باستخدام معدات الحماية والوقاية، وسائل التهوية الفنتيليشن في موقع العمل، وعدم تعطيل أجهزة الإنذار أو أجهزة الحماية تحت أي ظرف من الظروف. عدم المباشرة بأي عمل ما لم يكن العمال مدربين عليه وملمين بالمخاطر التي قد تنجم عنه وبأساليب الوقاية من هذه المخاطر. نعم، العمال عليهم أن لا يباشروا ولا يبدأوا بإنجاز أو القيام بأي عمل غير مدروس، غير معروف، مجهول المخاطر، فيجب أن يكونوا على علم بهذه المخاطر وما هي الإجراءات وما هي الحلول وما هي المقترحات التي يجب أن يقوموا بها حتى يبعدوا أنفسهم ويبعدوا معداتهم والأجهزة المستخدمة عن التلف وعن أنفسهم الإصابة والأمراض التي قد تحدث لا قدر الله. الإبلاغ عن أي خطر من المخاطر في مواقع العمل والمحافظة على سلامة أماكن العمل وأدواته. نقطة مهمة من واجبات العامل أو الموظف في موقع العمل أن يبلغ عن أي خطر يشاهده في موقع العمل أو يراه في موقع العمل، المحافظة على موقع العمل، سلامة الأماكن، سلامة العدد والأدوات. وهذا الواجب صدقا له علاقة في موضوع السيفتي كلتشر أو ثقافة السلامة. قلنا سابقا أن برامج الوعي ورفع الوعي ورفع المستوى الثقافي للسلامة في عقول وأذهان العمال له دور كبير. موضوع الموتيفيشن، موضوع الدافعية، موضوع التحفيز للعمال من خلال الابريشيشن لتر، شهادات الشكر، من خلال الجوائز النقدية، من خلال تصوير العمال أثناء استلامهم الجوائز، وضع صورهم على HSE بورد أو لوحات الإعلانات الموجودة في مواقع العمل، كلها تساهم بشكل مباشر في رفع دافعية وتعزيز العامل في إبلاغه عن أي خطر. بمعنى آخر، كل الموظفين، كل العمال المتواجدين في موقع العمل سيصبحوا رجال سلامة وصحة مهنية. الكل سيتدافع، الكل سوف يبحث عن المخاطر حتى يبلغ عنها ويحصل على جائزة، فشيء طيب. وهذا من واجبات العامل أن يبلغ عن المخاطر في مواقع العمل. العمال والعاملين أيضا لهم دور ولهم عضوية في لجان السلامة والصحة المهنية التي تكون متواجدة وتم إنشائها وبنائها في مواقع العمل المختلفة. العامل يجب أن يشارك وواجب عليه أن يشارك في فعاليات وأنشطة لجان السلامة والصحة المهنية. صدقا العامل يلعب دور مهم جدا في عضوية لجنة السلامة والصحة المهنية. العامل أقرب الناس وأقرب الأشخاص وأكثر الأشخاص تواجدا في موقع العمل، وبالتالي هو أكثر الناس علما ودراية بالمخاطر الموجودة في موقع العمل. لذلك يجب أن يستفاد من خبراته، يجب أن يستفاد من المعلومات والداتا الموجودة لديه من خلال مساهمته، من خلال الممثلين ومساهمتهم في العضوية ومشاركتهم في لجان السلامة والصحة المهنية التي تكون متواجدة في موقع العمل.
الالتزام بمواعيد الفحوص الطبية الدورية، يعني يجب أن يلتزم العامل بالفحوص الطبية الدورية اللي تقوم بها الشركة أو أصحاب العمل، بهدف الحفاظ على صحته ومراقبة صحته واتخاذ إجراءات مستقبلية وإجراءات قوية في معالجته فيما إذا إصاب بمرض لا قدر الله، على أساس أنه يتم علاجه في المراحل الأولى. عدم إدخال أي من المؤثرات العقلية إلى موقع العمل هو واجب على العمال أو العامل، يمنع منعا باتا وضمن التشريع وضمن القوانين المحلية والدولية إدخال أي شيء يتعلق في المشروبات، الأدوية، الحبوب، إلى غير من الأمور إلى مواقع العمل، والكل يعرف ما نتيجة هذه المؤثرات، وقد يترتب على تناولها حوادث وإصابات في موقع العمل، وقد تصل الأمور إلى حوادث وخيمة لا قدر الله. حتى هنا يعني أحب أن أضيف نقطة مهمة جدا، حتى موضوع الأدوية قد يكون العامل مريض ويتناول انتبيتك مضادات حيوية، يجب أن يتم استشارة طبيب المؤسسة أو الشركة في هذا الموضوع، لأن هذه الأدوية قد تؤثر على نشاط، على وعي، على جسم العامل، وبالتالي قد يترتب على هذه الأدوية إحداث حالة من حالات النعاس، عدم القدرة، ارتخاء العضلات، وإلى غيره من الأمور. نكون قد وصلنا إلى نهاية دورتنا، دورة إدارة السلامة والصحة المهنية بحمد الله. إلى اللقاء إن شاء الله.